سيبك بقى من نكد حمزات وستريكلاند. حد شاف الماتش اللي قبليه؟ جوشوا فان ضد تاتسيرو تايرا. حامل اللقب هو جوشوا فان، والياباني الشيك ده هو تاتسيرو تايرا اللي هيقلب القتال بتاعهم بمجزرة كمان شوية. في بداية المباراة تايرا الياباني يقدر يسيطر على حامل اللقب والبطل جوشوا فان على الارض بالجرابلينج والجوجيتسو بتاعه بطريقه مذهله. بس في لحظه كده هما الاتنين واقفين تشوف المنظر ده. لو تاخد بالك من شعر تايرا وهو بيطير من سرعه وقوه ضربات فان، تعرف ان دي ضربات خطيره جدا ووراها قوه مش عاديه. في الجوله الثانيه تايرا ياخد فان تاني على الارض، وانا الصراحه افتكرت ان ده خلاص كده الجوله انتهت على الوضع ده، لكن في اخر ثواني فان يقدر يهرب وهنا تحصل مفاجاه. الوقت انقذ الياباني، ونيجي بقى للملحمه اللي هتحصل في الجوله الثالثه. جوشوا فان يدخل بثقه وطاقه مهوله ويضرب الياباني ضرب مستحيل ان حد يقوم منه، لكن المبهر ان الياباني ما وقعش قاضيه، فضل يقاتل، وبالرغم ان الدم غرق وشه الا ان صموده كان له تاثير غير متوقع على خصمه البطل فان. في اخر ثواني في الجوله الثالثه نشوف فان وهو بيتسرع ويحاول ياخد خصمه على الارض بدل ما يقف ويقاتله زي ما هو بيعمل. المشكله ان هو حرق طاقته في مسكات المصارعه واللي هتؤدي لارهاقه، وجع عضلاته من كتر الضغط ابتدى يبان عليه، والياباني فجاه يقلب الكفه وياخده تيك داون تاني ويسيطر عليه على الارض وتنتهي الجوله الرابعه تتقلب الموازين تاني، وتايرا يفضل مسيطر على خصمه على الارض طول الجوله تقريبا، ده لان البطل مرهق. بس الجوله دي هتكون فرصه للبطل ان هو يستعيد طاقته تاني، وهنا نوصل لنهايه المباراه. الجولة الأخيرة البطل بطاقته وضرباته المؤثرة يقدر ان هو ينهي الياباني في بداية الجولة، والحكم يتدخل لوقف المباراة.